ها مراد بوعكاز تزوج اليوم، ما شفتوش؟ شفتو مراد بوعكاز مخرجها شفتو ولا ما شفتو؟ هذاك حكا يا يما، هذاك حكايته حكايه. دوك 2 mois يقول لكم راني c'est bon، شفت فيها عفسه ماشي مليحه ومن حقي نطلقها. Gentleman les hommes، راك فاهم؟ دوك تشوف، اشفوا على كلامي، نعطيكم شهرين maximum، شهرين يطلع يقول لكم راني وينوضوا يديروا live. دوك تشوف، تقولوا يديروا les lives، هو ينقي وهي تغسل زعما في الماء. Déjà يبدا تعري في روحها، اي بدات تعري في روحها. والله اصبر، واقيلا عندي الفيديو تاعها معري.